واش راكم؟ Ça va، راكم ملاح؟ انا وليت ال bijouterie لعلي بابا باش نريكوبيري la bague، بصح باينه. ما جاتش وحدها، bien sûr، نهار جات وحدها ما ريكوبيراتهاش. اسمع، باش ما تروحليش فيرسيت عليها، ال versement تاعولي صحيح. شحال فرسيتي؟ 100000. والله فيرسيت كثر. انا الحق ضايع نديكم معايا. راني لحقت عند علي بابا خاوتي، قلت لكم déjà بكم وين جاي، سوا سوا كيما l'arrêt تاع Missoni، en face ليه تلقاوه. لقيته وجد لي خاتمي، الله الله سمان تهلا فيه. راه تجيهم غاشي من هيك، ما حش تسمعوا صوتو parce que ماهوش قادر. طولو قهوة قعد بها راسو كامل. وشوفوا بنوريه لكم، تقلقوش صحيتو. لقيت لكم واحد les petites merveilles هكا بواحد les prix تاع، parce que la dernière fois قلتوا لي لا عنده صرا هكا تاع حاجة تاع كل يوم تاع tous les jours، تاع كاين des gourmettes شحال شابين، 1,300,000، 1,400,000، 1,500,000، يهبلوا والله. دوك نصورهم لكم. وعنده واحد la parure راح يديرها promo، ال prix تاعها الهبال، فيها تخيو، فيها ال gourmette والمناكش والسلسله. انا هبلت عليها، تبان لي فيرسيو عليها صعبة شويه. والحاجة المليحه عندك تقدر زعما تدو بالحاجه. شوفوا، تبعوا la page تاعو، la promo تهبل.